خلدون. قل لي أخي. أنتوا روحوا هلأ. ماشي أمرك، تصبح على خير. تلاقي الخير خلدون. خسرت الزلمة الوحيد اللي بوثق فيه يا سومر. هاد الزلمة خانني. ما عاد في المدير يوسف اللي بعتبره مثل أبي. أنا وحيد؟ ما بعرف كيف بدي لاقيك يا أخي. ما عاد في مين يساعدني. هلأ صرت لحالي. سامح أخوك يا سومر. سامح أخوك. أنا ما عاد أقدر. خلص خلصت كل قوتي. أسهل شي مبين هلأ هو الهرب. إني أترك كل شي وراي وأهرب. أخي سومر. سومر لا تنساني وتتخلى عني يا أخي كرم. ماشي ماشي، ما رح أتخلى عنك أبدا يا أخي، هذا وعد.
سومر؟ ما راح أتركك يا سومر، ما راح أتخلى عنك. يعني طلع عندي عيلة، طلع عندي أب وعندي أم وعندي أخ كمان. رح لاقيكن. يا ترى أنا شو كان اسمي؟